بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. هذه مقالة العرب وأهل مكة على الخصوص، وأنهم قالوا للنبي صلوات الله والسلام عليه: إن الهدى الذي جئت به والدين الذي جئت به، وقولهم إن هذا هدى، هذا دليل على أنهم يعلمون أنه من الله تبارك وتعالى، لكنهم قالوا إن هذا الدين الذي جئت به يجعلنا أعداء للعالم كله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد جاء بإكفار العرب جميعا، وبأن ما هم عليه إنما هو ضلال وشرك، وأنه يجب أن يعبدوا الله وحده لا شريك له، وهذا خلاف ما هم عليه. أكفرهم، أكفر آباءهم، كذلك أكفر اليهود وأكفر النصارى وأكفر كل الملل، وأخبر بأن دينه سيهزم هذه الأديان كلها وسيظهر فوقها. وقد قال لقريش بأنه قد جاءهم بالذبح، قال: جئتكم بالذبح، أي إن لم تؤمنوا وتذعنوا لأمر الله تبارك وتعالى. فيصبح، قالوا إنه يصبح الناس جميعا أعداء لنا، تنقطع معايشنا، لا نستطيع أن نسير في البلدان كما نسير الآن. وقد كان أهل مكة معظمون محترمون عند العرب كلهم، لا يمسهم أحد، ويقول الناس: هؤلاء أهل بيت الله، فيسافرون في تجارتهم إلى الشام شمالا وإلى اليمن جنوبا دون أن يتعرضوا لأي أذى من قطع طريق ونحو ذلك. وكانت بلدهم آمن والناس جميعا مجمعون عليهم، وهم قادة الناس وقادة العرب وأشرافهم، والعرب كلها تذعن لهم وتقدسهم لمكانتهم من بيت الله تبارك وتعالى الذي يعظمونه. فقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا، يصبح حالنا مثل ديوت، فتخطفنا الناس وتعادينا الأمم ولا يصبح لنا طريق سالك. قال جل وعلا: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء. يعني إن الذي مكن لهم هذا الحرم الآمن، أرض مكة آمن، يأمنون فيه، بل يأمن كل داخل فيه، بل يأمن الصيد فيه. وكان العرب تعظمه وتعظم شأن الحرم مع جاهليتها وكفرها، وكان الإنسان يرى قاتل أبيه وقاتل أخيه ولا يمسه حتى يخرج من أرض الحرم. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء، تأتي إليه البضائع والثمرات من كل مكان في الأرض. وكانت أسواقه هي الأسواق بالنسبة للعرب، كان العرب هذا سوقهم تسوقون فيه، ويأتونه من كل مكان. يجبى إليه ثمرات كل شيء، قال جل وعلا: رزقا من لدنا، أن الله تبارك وتعالى هو الذي هذا. وقد كان هذا دارا لهم وسائرا لهم مع كفرهم، فكيف إذا أصبحوا مؤمنين بالله تبارك وتعالى؟ فهذا صنيع الله تبارك وتعالى بهم، كما قال جل وعلا: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع.
وآمنهم من خوف. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. لا يعلمون أن هذه منة الله تبارك وتعالى وفضله، وأن الإيمان لا يسلبهم ذلك، بل بالإيمان أدعى إلى أن يبارك الله تبارك وتعالى لهم ويفتح لهم من بركاته ومن رزقه ما يفتح. فإن الإيمان هو سبب الرزق، من أسباب رزق الله تبارك وتعالى وإنعامه. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وقال ولو أن أهل الكتاب أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. فمع الإيمان يكون الخير والبركة والازدهار، وليس كما ادعوا هم أنهم إذا آمنوا فقد جاءهم الفقر وتخطفوا من الأرض. ثم قال جل وعلا: وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. هذا تحذير من الله تبارك وتعالى وإنذار لهم. وكم العددية التكثيرية، كثيرا. أهلكنا من قرية، أهلك الله تبارك وتعالى من قرية بطرت معيشتها. القرية هي المدينة الكبيرة المجتمعة، تسمى قرية من الاجتماع، أو تسمى قرية من أنه من يأتيها يقرأ ويضيف فيها قراءة للضيف، ولا يكون هذا إلا في المدن الكثيرة. وكما أهلكنا من قرية بطرت معيشتها، بطرتها افتخرت بها وألهتها عن ذكر ربها وعن الإيمان به، ومن أجل هذه المعيشة تركوا الحق ودفعوه وردوا أمر الرسل. فالله تبارك وتعالى يخبرهم بأنه كم من القرى التي كانت آمنة ومطمئنة وقائمة ورزقها دار، فلما كفرت بدين الله تبارك وتعالى أبدل الله تبارك وتعالى عزها ذلا وغناها فقرا ودمرها الله تبارك وتعالى. وكم من قرية بطرت معيشتها، هذه عاد وهذه ثمود، كانوا في أرزاق دارة. فهذا هود عليه السلام يقول لقومه: أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. ولما كفروا كان من شأن الله تبارك وتعالى ما كان من تدميرهم. وكذلك هذا نبي الله تبارك وتعالى صالح يقول لقومه: أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين. وهكذا كل القرى التي أرسل الله تبارك وتعالى فيها رسل بطروا، افتخروا بما عندهم من المعايش ومن الثروات ومن الغنى وردوا أمر الرسل. وكما أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا. فتلك إشارة للبعيد، مساكنهم هذه باقية لم تسكن من بعدهم إلا قليلا كديار ثمود، فإنها بقيت مساكنهم وموجودة في الجزيرة وشاهدة، ما سكنت بعدهم إلا قليلا، إلا قليلا من عابر يسكنها ومن نحو ذلك. وأما فإن الله تبارك وتعالى قد دمرها سبحانه وتعالى. كم من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. بئر معطلة أصبحت خلاص معطلة لا يستقي منها أحد، وقصر مشيد، قصر مشيد بالشيد وهو الجص ومشيد وقائم، ولكنه بعد ذلك ليس خاوي تصفر فيه الرياح. فهذا تهديد من الله تبارك وتعالى لهم أن يحل بهم من النكال ما حل بأمثالهم من السابقين.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. كنا الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى، نحن الوارثين رجوعا، يعني كل هذا الملك راجع إلى الله تبارك وتعالى. فالله تبارك وتعالى هو الذي يرث الأرض ومن عليها، يملك جيل ثم يذهب هذا الجيل، وكل الأمور ترجع إلى الله تبارك وتعالى، ثم يملك بعدهم يعني وينشئ بعدهم أجيال أخرى. الأمر كله إلى الله تبارك وتعالى. وكنا نحن الوارثين، يعني لما يعني أن كل هذا الذي كان بأيديهم يعني عائد إلى الله تبارك وتعالى، فالله مالكه وصاحبه جل وعلا. ثم بين الله تبارك وتعالى أن هذا العذاب لا يكون إلا يعني مجيء عقوبة الله تبارك وتعالى لا تكون إلا بعد الإنذار. قال جل وعلا: وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. أمران مهمان في الإهلاك. أول شيء: وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا، إقامة الحجة. يعني ما كان الله تبارك وتعالى ليهلك قرية من القرى، قال حتى يبعث في أمها رسولا. أمها اللي هي العاصمة، المركز الأساسي الذي يرجع إليه يعني كل أهل هذه القطر أو الناحية أو الأمة التي يرسل الله تبارك وتعالى فيها الرسول. فإن الله تبارك وتعالى يرسل الرسول في مركز يعني وفي عاصمة هذه القرى، كما أرسل الله تبارك وتعالى رسوله محمدا في مكة. اختيار مكة هي عاصمة الجزيرة، كل أهل الجزيرة يأتون إليه، وذلك أنها هذه قصبتهم وعاصمتهم وفيها كعبة الله تبارك وتعالى، وكان كل عربي مرتبط بهذا المكان، فهي أم القرى، أم قرى الجزيرة. وقد جعلها الله تبارك وتعالى أما للقرى كلها، لكل العالم، لأنها أصبحت وكانت هي فيها البيت الحرام قبلة الله تبارك وتعالى الذي جعله قبلة للعالمين وجعله بيت للناس كلهم يتوجهون إليه يعني في صلاتهم. كما قال تبارك وتعالى: وكذلك أنزلنا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. فالله تبارك وتعالى عندما يرسل رسول يرسله في عاصمة يعني هذه الأمة وهذه الدولة، حتى يبعث في أمها رسولا، أم هذه القرى رسولا يتلو عليهم آياتنا. يتلو عليهم آياتنا هذه المنزلة من الله تبارك وتعالى، وذلك أن يتلو يقرأ، والآيات جمع آية، والآية العلامة، علامة على أن هذا الكلام من الله تبارك وتعالى بما فيه إما من الإعجاز مثل يعني هذا القرآن المنزل من الله تبارك وتعالى، أو ما فيه من البرهان، أو ما فيه من البرهان كما كان في كل ما أنزل الله تبارك وتعالى من كتاب. ثم قال جل وعلا: وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. هذا الأمر الآخر، أنه لا هلاك لقرية من هذه القرى التي يرسل الله تبارك وتعالى فيها الرسل إلا وأهلها ظالمون، بهذا اليد أن يكون هذا حال أهلها، أهلها ظالمون، ظالمون لأنفسهم بالشرك والكفر والعناد، هذا ظلم، لأن الظلم هو وضع الأمر الشيء في غير محله، وهؤلاء وضعوا الأمور كلها في غير محلها، فبدلا من أن يعبدوا الإله الواحد الذي لا إله إلا هو عبدوا هذه الأصنام، وضعوا العبادة في غير محله. هذا ما هو محل العبادة، هذا ليس أهلا، ما تعبدونه من دون الله، ما كل ما يعبد من دون الله ليس أهلا لأن يعبد، لأنه لا يخلق ولا يرزق ولا يحيي ولا يميت، وليس بيده نفع ولا ضر لعابده، فوضع العبادة فيه وضع للشيء في غير محله. وأما الذي يستحق العبادة فهو الرب الإله الخالق الذي لا إله إلا هو، رب العالمين، رب السماوات والأرض، هذا الذي له
حق العبادة، لأنه هو المنعم على عباده والمتفضل عليهم سبحانه وتعالى، متفضل عليهم بالإيجاد بالرزق بالتكوين، كل يعني أمور العباد بيده سبحانه وتعالى، فهو وحده المستحق للعباد. فهؤلاء لما وضعوا العبادة في غير محلها وعبدوا الله تبارك وتعالى، كذلك بدل من أن يصدقوا الرسل ويطيعوهم، هذا هو حقهم، وضعوا يعني في هذا المكان تكذيب الرسل ورد أمرهم، فهم ظالمون، وبالتالي هم ظالمون لأنفسهم، كذلك اعتدوا على أنفسهم بأن كفروا على هذا النحو، فأتوا بكل البلاء والمصائب جروها على أنفسهم. هذا ظلمهم. وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. عدل من الله تبارك وتعالى، و يعني عدم ظلم لعباده أن يأخذهم على حين غرة دون أن يكون يعني ليس لهم ذنب فيعاقبهم الله تبارك وتعالى، لا، فلا بد أن يكونوا ظالمين، لا بد أن يقيم الله تبارك وتعالى عليهم الحج. ثم هون الله تبارك وتعالى من شأن هذه الدنيا التي من أجلها يتمسك هؤلاء الكفار بها ويردوا الحق. قال جل وعلا: وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. وما أوتيتم من شيء، أي شيء أوتيتم أعطيتم، وجاء هنا بالبناء لما يسمى فاعله، لأن المؤتي هو الله. ما جاءك أيها الإنسان من شيء فمن الله تبارك وتعالى، كل هذا رزقه وعطاؤه. وما أوتيتم من شيء، ما أعطاكم الله تبارك وتعالى من شيء فمتاع الحياة الدنيا. ما منزلته؟ تتمتع به في الدنيا فقط، والحياة الدنيا قصيرة، وقت قصير، وهذه الحياة الدنيا كذلك لا يصفو خيرها وبرها لأحد، يعني أن تكون خيرا من كل وجه لكل أحد استحيل، بل اختلط فيها الخير والشر فلا يصفو، فهي قصيرة. ثم يعني الصحة فيها يعني يخلطها المرض، وبعد الحياة الموت، وبعد السرور لا بد أن يكون غم وهم، فهي لا تصفو لأحد. فقول الله تبارك وتعالى متاع الحياة الدنيا، الدنيا القريبة أو الدنيا الدنيئة، أنها دنيئة كذلك بالقياس للآخرة. وزينتها، زينة الحياة الدنيا يعني متاع وزينة. ما متاع يستمتع به الإنسان كطعامه وشرابه وشهوته، هذا يتمتع بهذا، أو زينة يتمتع بها بالنظر، كما يتمتع الإنسان يعني الزينة هو يعني الأمر الجميل، فالمراكب والمفارش والمناظر وهذه كلها من زينة الحياة الدنيا. وزينة الحياة الدنيا كذلك هي يعني سريعة الزوال، ليست باقية، لأنها مرتبطة بهذه الدنيا فلا يبقى فيها شيء. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى. خير أخير ما عند الله، مما وعد الله تبارك وتعالى به عباده الصالحين، اللي هي الجنة والرضوان، خير من هذه الدنيا. فالمقارنة بعيدة جدا بين هذا وهذا. فالحياة الآخرة أولا حياة مستمرة لا تنقطع، والمتاع فيها غير مخلوط بشيء ينغصه، ما في أي تنغيص، فاستقرار ولا سفر، وحياة ولا موت، وفرح وسرور بلا كآبة وبلا أي حزن وبلا أي ديت، واجتماع مع الصفو الكامل. اجتمع الأصدقاء والأحباب في الجنة بصفو كامل، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما، فهي سلم، وكل كلام يسمعه المؤمن فيها دي. ثم هو أمر كل يعني نعيمها لا ينفد ولا يضمحل، فأهل الجنة لا تفنى ثيابهم ولا يفنى شباب، لا تبلى ثيابهم، لا يفنى شبابهم. ثم كل حياتهم يعني
طهارة ونظافة، وليس فيه قذر بأي نوع من القذر. لا يمتخطون ولا يبصقون ولا يبولون ولا يتغوطون. ريق الحورية لو أنها بصقت في بحر ملح من بحار الدنيا لصيرته عذبة. ريح طيب. الجنة يشم ريحها على بعد 100 عام، من مسيرة 100 عام يشم ريحها. إن الرسول يقول وإن ريحها لا يوجد مسيرة كذا وكذا، جاءني كذا وكذا، في بينه 100 سنة، مسيرة 100 سنة يشم ريحها. هذا الجنة، وريح كل شيء يعني ينضج ويفوح رائحة طيبة. دخلهم الجنة عرفها لهم، كلها عرف طيب. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لو أن امرأة من نساء الجنة نظرت إلى أهل الدنيا لأضاءت ما بين السماء والأرض ولا ملأته ريحا، ملأت كل هذا ما بين السماء والأرض ريحا طيبة. هذا يعني رائحة تنبعث من امرأة واحدة من نساء الجنة، فكيف بكل ما في الجنة وما فيها؟ أمر عظيم جدا. لا مجال ليقارن متاع الدنيا بمتاع الآخرة. فالله يقول وما عند الله من الثواب خير وأبقى، خير مما في الدنيا، وأبقى أنه باقي. أما هذا فهذا نعيم زائل. فالذي يؤثر النعيم هذا الزائل، متاع الحياة الدنيا وزينتها، يؤثره على ما عند الله تبارك وتعالى من الملك العظيم والنعيم المقيم والجنة وارفة الظلال وجارية المياه ومختلفة الأنهار، هذا لا شك أنه لا عقل له. قال جل وعلا أفلا تعقلون، ألا عقل لكم؟ يعني أيها المخاطبون، كيف يؤثر يعني الإنسان هذا الكافر يؤثر هذه المتاع القليل ومن أجله يدع هذا المتاع العظيم؟ والمطلوب فقط هو الإيمان بالله تبارك وتعالى وتصديق الخير. فكيف تبيع الآخرة بهذه الدنيا الفانية؟ وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. ثم أكد الله تبارك وتعالى هذا المعنى بهذا المثال، قال أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقي، كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. مقارنة هنا، ذيك المقارنة جاءت على مستوى الجنة ونعيم الدنيا، هذه المقارنة جاءت على مستوى الفرد. اثنين، هؤلاء اثنان. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقي، هذا المؤمن وعده الله تبارك وتعالى وعد حسن، أنت آمنت فلك الجنة. وهذا وعد من؟ وعد الله تبارك وتعالى. لا يمكن الله تبارك وتعالى يخلف وعده، فإنه الرب العظيم الذي لا يخلف الميعاد سبحانه وتعالى، الذي كل شيء بيده يعني مقاليد السماوات والأرض سبحانه وتعالى. الجنة له، الدنيا له، والآخرة له. فالآخرة مع الله تبارك وتعالى ولله، والدنيا لله سبحانه وتعالى، كلها لله عز وجل. فإذا وعد لا بد أن يفي الله تبارك وتعالى بوعده. لا يمكن أن يعد عبده المؤمن بوعد وأنه داخل الجنة إذا آمن وسار في هذا الطريق ثم لا يعطيه الله تبارك وتعالى. قال الله فهو لاقيه، لا بد يلقى وعد الله تبارك وتعالى، لأن الله لا يمكن أن يخلف وعده. أفمن وعدناه وعدا حسنا، وعد حسن، بأنه وعد الله تبارك وتعالى لعبده المؤمن وعد حسن في الدنيا وفي الآخرة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. هذا وعد الله تبارك وتعالى. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه، كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. هل هذا المؤمن الذي وعده الله تبارك وتعالى وعدا حسنا وسينال هذا الوعد حتما كالرجل الكافر الذي متعه الله في الدنيا، أعطاه في الدنيا ما أعطاه، ولكن هو يوم القيامة من المحضرين، من الذين يؤتى بهم ويحضر بهم إلى الحساب والعذاب.
فيساق ويأتي رغما عنه، ومحضر إلى أي شيء؟ إلى النار، إلى النار التي يخلد فيها خلودا لا ينقطع فيها، لا ينقطع، يعني همومه وغمومه وبكاؤه وصراخه لا ينقطع. يستغيث ويغاث بزيادة العذاب، ويتمنى كل أمنية حتى الموت يتمناه ليقضي علينا ربك ولا يكون. فهل يمكن أن يكون هذا مثل هذا؟ الله تبارك وتعالى يضع هذه المقارنة أمام يعني كل من خاطبهم بهذا القرآن، فيقول أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. وين هذا؟ أين هذا وأين هذا؟ أين حال المؤمن وأين حال الكافر؟ أين مصير هذا وأين مصير هذا؟ وهذا يجعل كل ذي عقل، كل من له عقل، أن يفكر في هذا الأمر. كيف أكون؟ هل أكون هذا؟ أكفر بالله تبارك وتعالى وأكون أمتع بمتاع، وهذا من الله، بمتاع الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة تأتي الملائكة وتجرني جر وتدفعني دفع إلى العذاب والنار، أحضر إلى النار. الله يقول فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. هذا حيحضر العذاب، حيحضر رغما عنهم. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا، فيحضر هذا حاضر، حيحضر لابد، ما في أحد يعني لا مفر لأحد، كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر، ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. فهذا حكم الله تبارك وتعالى، محضر، لابد يحضر، لو كان هو مين وابن مين، ملك عظيم كبير مهما كان حيجي. فهذا الذي سيأتي على هذا الحال وجهه أسود على هذا النحو ليوم القيامة. هل يكون هذا كهذا كالمؤمن الذي ربنا سبحانه وتعالى وعد حسن؟ والله تبارك وتعالى قد أعطى عهد وضمان منه سبحانه وتعالى، كتب على نفسه سبحانه وتعالى إن من مات على الإيمان أن يدخله الجنة، كما قال تبارك وتعالى كان على ربك حتما مقضيا، أمر قضاه الله تبارك وتعالى، فهو وعد على الله تبارك وتعالى. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ومن أصدق من الله قيلا؟ فلا أصدق من الله تبارك وتعالى، ولا بد أن يفي الله تبارك وتعالى بوعده، ولا يمكن أن يخلف الله عز وجل وعده. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. هذه مقارنة الله تبارك وتعالى ومعادلة كده يضعه الله تبارك وتعالى أمام كل مخاطب، وهي موعظة عظيمة لكل ذي عقل ولب. ثم يبين الله تبارك وتعالى بعد ذلك في الآيات التي تأتي حال هؤلاء المكذبين المزرية يوم القيامة، فيقول جل وعلا ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. ويوم يناديهم يوم القيامة يناديهم الرب تبارك وتعالى فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. سؤال يراد به التبكيت والتوبيخ والتحقير. أين شركائي الذين كنتم تزعمون، والحال أنه ليس لله شريك، لا في صفته، في صفة من صفاته، ولا في ملكه، ولا أنه أعان الله تبارك وتعالى في شيء، بل كل الخلق عبيده، كل ما سوى الله تبارك وتعالى فهم عبيد له جل وعلا، فلا شريك له. وهؤلاء قد اتخذوا لله شركاء، أما الذين قالوا لله ولد وجعلوه شريك لله تبارك وتعالى يخلق خلق الله ويحيي وأعطوه صفة الرب تبارك وتعالى، كأمثال هؤلاء الضالين من النصارى الذين جعلوا لله شريك مما يسمون بروح القدس وعيسى عليه السلام، تعالى الله عن ذلك.
والذين وكهؤلاء العرب الذين قالوا إن الملائكة بنات الله، وهؤلاء الذين عبدوا ما عبدوه من الأصنام والأحجار والأوثان وجعلوهم شركاء لله تبارك وتعالى في العبادة أو في الصفة. يقال لكل هؤلاء: أين شركائي؟ أين شركائي الذين كنتم تزعمون أنهم شركائي؟ قال جل وعلا: قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا، تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. هذا إن شاء الله نأتيه في الحلقة الآتية إن شاء الله. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.